السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم بفيديو جديد اخوتي الكرام. اليوم عندنا لابتوب لينوفو زي 558 معالجة AMD A10. الجهاز قاطع التغذية. الجهاز نحن اليوم حبينا نختصر وقت شوي فكينا الجهاز قدامكم مثل ما شايفين. الجهاز عم نوصل على الباور. اذا بتنتبهوا على الباور عم يعطي اشارة شورت، طبعا ما عم يعطي شورت كامل، طبعا هذا بيكون غالبا شورت على خط 19 كمان. بدنا نشتغل مثل العادة، نشوف الشورت وينه. حاليا الجهاز ما عم ياخد تغذية، راح نفك الجهاز ونبلش مع بعض ان شاء الله. مثل العادة اخوتي الفيديو المقاومة الاولى بعد الدخل هذه هي، راح نوصل عليها لنشوف المشكلة وين. راح نوصل لخط 19 على البورد بشكل مباشر منشان نعرف القطعة مضروبة وينها. راح نوصل لتغذية على الجهاز. مثل ما شفتوا الجهاز على شوط على خط 19. طبعا المدخل ما في شي، المشكلة بجوات البورد. نحن مثل ما حكينا المرة الماضية لازم نعرف وين القطعة المضروبة بخط 19، مضطرين نلحق الحرارة بأكثر من مكان. هون مبين في عنا شي عم يحمر مثل ما انكم شايفين. هون في عنا مكثف بيف، هون في مشكلة. راح نجرب نفكه ونجرب نشوف معكم. رجعنا من جديد. بدنا نفك المكثف بيف، هو اللي عم يحمى كتير. راح نفكه ونجرب بعد منه ان شاء الله نحل المشكلة معنا. هذا هو المكثف بيف، هو المحروق. هلا راح نجرب نفحص بعد ما فكيناه. الشورت ما عاد موجود هون. ونفحص كمان المكثف نفسه. هذا هو المكثف اللي فكيناه. المكثف مضروب. نفحص بقية الدوائر خط 19. شورت ما ضل عنا. راح نركب مكثف بدل المكثف المضروب ونجرب بعد منه. مثل ما شايفين رجعنا ركبنا مكثف بدل المكثف اللي كان مضروب. حنجرب هلا مع بعض، نعطيه مرة تانية. البورد لسه سخن شوي. راح نوصل 19 على الجهاز بشكل مباشر مرة جديد. مثل ما شايفين الشورت راح ما عاد موجود. الشورت اختفى تماما بعد ما فكينا المكثف بيف المضروب. هلا ممكن نفك الشريط اللي ركبناه ونوصل على الجهاز ونجرب مع بعض ان شاء الله. رجعنا من جديد بعد ما ركبنا الجهاز بشكل مبدئي مشان التجريب. راح نعطي باور. مثل ما شايفين الجهاز مضى في شورت. الجهاز اشتغل مثل ما شايفين. اخذنا باور الامبير نظامي. الجهاز فتح صورة.
لكن اللوجو ما اجى. هذا الجهاز ايام ممكن شغلنا لسه ما خلص. ببعض الاجهزة حنشوف حنجرب نشغل من زر الريكفري تبع لينوفو. مثل ما شايفين الجهاز فتح صورة هلا. أنا مشكلة لسه بالبيوس، بدنا نطرنش عن البيوس لحتى يرجع كل شي نظامي. الجهاز عمليا اشتغل، بس لسه ضلنا شغل صغير بالبيوس، بدنا نشحن بيوس ونرجع نشغل مرة تانية. مثل ما شايفين رح نشحن بيوس الجهاز. طبعا دايما نحن لازم ناخد نسخة ريكفري عن البيوس الموجودة، هيك افضل. هلا بدنا نشحن ملف البيوس الجديد، موجود بعتقد عندي هذا الملف. هلا انتهى شحن البيوس، راح نرجع مرة تانية نركب البيوس محله. ركبنا اي سي البيوس محله. راح ننظف شوي. راح نجرب ان شاء الله نحل مشاكلنا هالمرة. بسم الله. راح نرجع نفتح باور. مثل ما شايفين الجهاز فتح صورة. راح نرجع نجرب الجهاز مرة جديدة بعد ما شحنا بيوس، لحتى نشوف ناخد لوجو وناخد صورة نظامية. هي فتحنا الباور، كبسة الباور العادية مول ريكفري. مثل ما شايفين فقدنا لوجو والجهاز شغل. هيك بيكون انتهت مشكلتنا اليوم. المشكلة شوي يعني طلعت أطول مما توقعنا. أول شي حلينا شورت على خط ال19، بعدين ما أخذنا صورة، شحنا بيوس أخذنا صورة بس من زر الريكفري، شحنا بيوس وبعدين أخذنا صورة نظامية على زر الباور العادي. هيك انحلت مشكلتنا اليوم. بشوفكم إن شاء الله بفيديوهات جديدة. تابعونا بشكل دائم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.